الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من نور قلوب العارفين بزيادة الهداية والفرقان وشرح صدور الصائمين بنور المغفرة والإيمان وأكرم عباده المؤمنين بالصيام الشهر رمضان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من فتح لهم أبواب الرحمة والرضوان ووعدهم دخول باب من الجنان كما أخبرنا نبي آخر الزمان إن في الجنة باب يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون شهر رمضان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف ليلة من ليالي الشهر رمضان وجعل قيامها خيرا من قيام ألف الشهر في العدل والإنسان وأرسل فيه الملائكة لتبليغ سلامه على كافة أهل الحق والإيقان وغفر لهم جميع الكبائر والعصيان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ثم الصلاة والسلام على خير الولا قدر الدجى نور الهدى صاحب قاب قوسين أو أدنى رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين خاتم النبيين رسول رب العالمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وخلفائه الراشدين خصوصا على الإمام السيد أهل إرفان خليفة رسول الله في كل مكان أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيق رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام قاتل الكفرة وأهل الدنيا أمير المؤمنين عمر الفاروق المعيد بالإحسان رضي الله تعالى عنه وعلى إمام حبيب الله المنان ناصر أهل الإيمان جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أشجع الشجاعة مطعم المساكين والجميعات أمير المؤمنين علي المرتضى المستعان كرم الله تعالى وجهه على الفضيلين الكاملين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمين الشريفين المكرمين بين الناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم اعلموا أن يومكم هذا يوم شريف جعل الله تعالى عيد المؤمنين ورزاق الظالمين أحسنوا على اليتامى والفقراء والمساكين كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أدوا صدقاتكم عن كل صغير وكبير نصف صاع من بر أو صاع من تمر أو شعير واعلموا أن الصدقة الفطر واجبة على كل مسلم له نساب كامل عن حوائج الأصلية لنفسه ولطفله الصغير ولعبده ولجاريته ملكا قال النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وتهمة للمساكين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم
الحمد لله الذي خلق الإنسان وأنطق له اللسان وعلمه البيان وعين للصيام من شهور سنة شهر رمضان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثبتوا قلوبكم بالطاعات والصلاة